السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم جايبت لكم فيديو هو الرد عن أسئلة المتابعين. أول شي بالبداية أحب أشكر كل الأهالي والطلاب على هذا الحرص والمثابرة وكل الأسئلة هاي دا تجي. هذا الدليل على إنه أنتو كلكم يا طلابنا الحلوين مجتهدين، وإن شاء الله تدون توصلون المراتب أعلى وأعلى، وإن شاء الله توصلوها، وإن شاء الله تنقبلون بالمدارس اللي أنتو دا تتمنوها، وإن شاء الله توصلون للكليات اللي أنتو تتمنوها. أول سؤال نبدي بيه إنه هو أكثر سؤال دا يجينا، إنه هو أني بالثالث متوسط نجحت للرابع إعدادي، يصير أحول من مدرستي العادية إلى مدارس المتفوقين أو المتميزين؟ الجواب هو لا، ما يصير. ليش؟ لأنه المدارس المتفوقين والمتميزين ما تقبل غير بس من الناجح من السادس ابتدائي للأول متوسط. راح أنطيكم قاعدة إنه مدارس الموهوبين هي الناجح من الثالث ابتدائي للرابع ابتدائي فقط، ومدارس المتميزين والمتفوقين وثانوية كلية بغداد هي اللي ناجح من السادس ابتدائي للأول متوسط فقط. هاي قاعدة، غير صف غير مرحلة ما يصير يدرس بهاي المدارس. ماشي؟ زين، السؤال اللي دائما هماتين يجينا إنه شقد المعدل ينقبل بيه الطالب بمدارس المتميزين؟ المعدل العام هو كان 97، لكن بعدين إنه إجا قرار الحد 95 هو أقل معدل ينقبل الطالب بمدارس المتميزين. زين، أول العام كان المعدل 95 ونزلوا درجتين، قالوا أقل معدل 93 انقبلوا طلاب بالمتميزين. زين، هاي السنة شقد؟ هاي السنة بعدها ما نزلت الضوابط. زين، بس حتى تاخذون فكرة إنه العام 95 وأول العام 93 هاي أقل المعدلات. ماشي؟ زين، السؤال إحنا رأسا راح ننقبل أول ما نقدم عن معدل 95 رأسا ننقبل؟ لا، أنتوا راح تقدمون وتختبرون، وأهل الدرجات الأعلى بالامتحان بالاختبار هم اللي راح ينقبلون بمدارس المتميزين، فديروا بالكم على الاختبار. زين، هسه من راح تمتحنون شلون راح يحسبون الدرجة؟ راح ياخذون التحصيل من 100 والذكاء من 100 ويقسمون على 2، والدرجة الأعلى هي اللي صاحبها ينقبل. مثلا مدرسة طاقتها الاستيعابية 100 طالب، وانتوا اللي مقدمين 1000 طالب، راح تقبل بس 100 اللي درجاتهم أعلى، الباقي راح ما ينقبلون. الذكاء عرفتوا هو عليه 100 درجة. التحصيلي هو شنو؟ هو 4 مواد، كل مادة عليها 25 درجة. المواد هي إنجليزي وعربي ورياضيات وعلوم. مواد الصف السادس الابتدائي غالبا تكون كل امتحان أو كل مادة امتحانها عليه 5 أسئلة. الذكاء العام جابوها 20 سؤال، أول العام جابوها 25 سؤال، وهكذا. لكل سؤال باختبار الذكاء عليه دقيقة واحدة، فلازم تستعجلون لمن تختبرون. الاختبار الذكاء أولا راح تمتحنوا، ثم التحصيلي ثانيا. مدة الامتحان نص ساعة اللي هو اختبار الذكاء، بعدها نص ساعة استراحة، بعدها ساعتين امتحان تحصيلي، كل مادة إلها نص ساعة. ماكو شي اسمه ترك سؤال، ماكو شي اسمه ترك فرع. العام حالة نادرة جابوا ترك نقطة بس. زين، مكان الاختبار وين؟ أقرب مدرسة متميزين قدمتوا عليها حسب الرقعة الجغرافية اللي انتوا بيها. موعد التقديم وموعد الاختبار شو وقت؟ مال سنة 2019-2020 كان التقديم من 17/7 إلى 1/8، والامتحان كان يوم 18/8 ساعة 9. أما بالنسبة للعام اللي هو 2020-2021 التقديم كان من يوم 10/9/2020 إلى 21/9/2020، والاختبار كان يوم 30/9/2020 الساعة 9 صباحا، وأيضا كان أكو تقليص نصف الكتب كان بها الامتحان. هاي السنة نتوقع إنه راح يكون التقديم نهاية 8 بداية 9. كل سنة يكون التقديم ورقي، تروح للمدرسة اللي حسب الرقعة الجغرافية اللي يمك، يعني هي تروح تسحب استمارة وتقدم، تملي الاستمارة ويتم التقديم.
لكن هاي السنة نشرت وزارة التربية وقالت إنه التقديم إلكتروني، وحاطت لكم بصندوق الوصف الفيديو اللي أنا شارحة بيه عن التقديم الإلكتروني. زين شلون أحسب معدلي حتى أعرف إنه أنا يحق لي أقدم لو ما يحق لي؟ تجمعون درجات الدروس الخمسة اللي امتحنتوا بيها اللي كانت داخلة بالامتحان، إسلامية وعربي ورياضيات وعلوم وإنجليزي، تجمعوها تقسموها على 5، راح يطلع لكم المعدل. هو هذا معدلكم اللي راح تقدمون به بمدارس المتميزين. أهل المعدلات من 90 وفوق خلي يبدون يستعدون. وأيضا راح أحط لكم بصندوق الوصف رابط الفيديو اللي التربية تطالب به مديريات العامة في المحافظات كافة أعداد الطلبة مال سادس ابتدائي لمعدلاتهم من 90 إلى 100. زين دائما شي يقولون إنه الواحد إذا رسب بالاختبار مال المتميزين راح يقبلوه بالمتفوقين. ترى مو رأسا هيك يروح ينقبل وهاي يروح يلقى اسمه هناك، لا، لازم انتو تقدمون على المدرستين، تقدمون على المتميزين وتروحون تختبرون، وتقدمون على المتفوقين. زين هي كل سنة المتفوقين ما بيها اختبار، أنا بدي أحكي على السنوات السابقة كل سنة ما بيها اختبار، هالسنة ما ندري راح تنزل الضوابط ونشوف. زين انتو تروحون تقدمون على المدرستين اللي هي قريبة من يم بيتكم، المتميزين والمتفوقين، حتى إذا ما انقبلتوا بالمتميزين تروحون تنقبلون بالمتفوقين. ماشي؟ زين هسه نيجي على شنو ندرس للامتحان. احنا جايين الاختبار مال المتميزين، شنو ندرس له؟ شلون نتهيأ له؟ تدرسون اللي هو التحصيلي، الاختبار التحصيلي. شو تدرسوا له؟ 4 مواد: انجليزي، عربي، رياضيات، علوم، حسب التقليص والتكييف والحذف مال هاي السنة. شلون اللي امتحنتوا بيه بنهاية السنة، شنو اللي كان داخل هو نفسه داخل بالاختبار مال المتميزين. هسه راح أقرأ لكم جدول المواد الدراسية غير المطلوبة للصف السادس الابتدائي بالامتحانات نهاية السنة مال 2020 و 2021. زين شنو هو الجدول؟ يحتوي على التسلسل، اسم الكتاب، عدد الصفحات الكتب مع عدد فصوله، الوحدة والفصل إن وجده، الموضوعات غير مطلوبة، الصفحات، الملاحظات. حسب الصورة راح أبدي باللغة العربية لأن الإسلامية ما داخلة ترى بامتحان متميزين. اللغة العربية موزعة وفقا للآتي: 108 صفحة ملغية من قواعد اللغة العربية. شنو هي الموضوعات المحذوفة بمادة اللغة العربية بمادة القواعد؟ المثنى وإعرابه من صفحة 75 إلى 79، جمع المذكر السالم وإعرابه من صفحة 80 إلى 85، جمع المؤنث السالم وإعرابه من صفحة 86 إلى صفحة 91، وجمع التكسير من صفحة 92 إلى 95، والأسماء الخمسة من 96 إلى 100، والصفة اللي هي النعت من صفحة 101 إلى 105. القواعد هو 108 صفحة والمحذوفات 31 صفحة، يعني فقط تقرون القواعد، القراءة ما عليكم بيها. زين هسه نيجي على مادة الرياضيات. الرياضيات 160 صفحة موزعة بواقع 8 فصول، عدد الصفحات المحذوفة 47 صفحة. هذا كله هو احنا دا نحكي على المنهج القديم، تروح تمتحنون بالمنهج القديم، ما عليكم بالمنهج الجديد. هسه نيجي على الفصل الأول المجموعات. المجموعات الصفحات من 5 إلى 16 محذوفة، يعني 12 صفحة. زين الفصل الثاني العمليات على الأعداد الطبيعية. العمليات على الأعداد الطبيعية البند من 2 إلى 1، القسم على الأعداد الطبيعية الصفحة من 18 إلى 21، يعني 4 صفحات. الفصل السابع المجسمات. المجسمات الصفحات هي من 121 إلى 138، يعني 18 صفحة. الفصل الثامن الإحصاء. الإحصاء البند 8 إلى 1، التمثيل الصوري الصفحات، يعني من صفحة 140 إلى 142. البند 8 إلى 2 التمثيل البياني بالأعمدة، من الصفحة 143 إلى 146. البند 8 إلى 3 التمثيل البياني بالخطوط، الصفحة من 147 إلى 150، يعني 3 صفحات و4 صفحات و4 صفحات، المجموع يعني 11 صفحة. زين التمارين، تمارين متنوعة الصفحات من 157 إلى 158، يعني صفحتين أيضا محذوفة، كلتها يعني 47 صفحة. زين هسه نيجي على مادة العلوم. مادة العلوم 152 صفحة بواقع 6 وحدات، متضمنة 13 فصلا، عدد الصفحات المحذوفة 118 صفحة. زين هسه نيجي على الدروس. الدرس الأول العلم ومهاراته.
الدرس الثاني الطريقة العلمية، حذف الدرسين بأكملهما من الصفحة 6 إلى 15. زين نجي على الوحدة الأولى خصائص الكائنات الحية. الفصل الثاني التكاثر الاصطناعي في النباتات. زين الدرس الأول من موضوعات التكاثر بالأقلام والتطعيم غير مطلوبة هي يكون التطعيم على نوعين. مراجعة الدرس الأول السؤال الرابع السؤال السادس السؤال السابع، يعني صفحة 37 إلى صفحة 39. الدرس الثاني من موضوعات التكاثر بالفسائل غير مطلوبة هي ما النباتات الأخرى التي تتكاثر بالفسائل. مراجعة الدرس الثاني السؤال الرابع السؤال السادس، يعني صفحة 43 و44 و45. مراجعة الفصل الثاني سؤال المفردات الفقرة الثالثة، سؤال المفاهيم الأساسية الفقرات 7 8 10 13. مهارات عمليات العلم سؤال 17 وسؤال 19 وسؤال 20، يعني من صفحة 48 إلى 49. طبعا دا أخلي لكم الصورة حتى تفهمون أكثر. الوحدة الثانية جسم الإنسان وصحته. الفصل الثالث أجهزة في جسم الإنسان، اللي هي الدرس الأول من موضوعات الجهاز العصبي وصحته غير مطلوبة هي ما الجهاز العصبي المركزي، صفحة 55. مراجعة الدرس الأول سؤال الثاني سؤال الرابع سؤال الخامس سؤال السادس، صفحة 57. الدرس الثاني من موضوعات الجهاز الهيكلي وصحته غير مطلوبة هي حذف صفحة 62 من السطر الرابع، يقع حزام الكتف إلى نهاية الصفحة إلى صفحة 64. مما يتكون الهيكل الطرفي، كيف تتحرك العظام، كيف أحافظ على صحة جهازي الهيكلي وسلامته، اللي هي صفحة 62 63 64. مراجعة الدرس الثاني السؤال الثالث والسادس والسابع أيضا ما مطلوبات، اللي هي صفحة 65. زين نجي على الوحدة الثانية جسم الإنسان وصحته. الفصل الرابع الحس في الإنسان. الدرس الأول من موضوعات أعضاء الحس غير مطلوبة هي كيف أرى الأشياء، صفحة 79. خطوات عملية السمع 80. خطوات عملية الشم 81. خطوات عملية التذوق 82. مراجعة الدرس الأول السؤال الرابع السؤال السادس، صفحة 83. مراجعة الفصل الرابع سؤال 13 سؤال 14 سؤال 16 سؤال 18 سؤال 19، صفحة 92 إلى 93. زين الوحدة الثالثة المادة وتفاعلاتها. الفصل الخامس بناء المادة. الدرس الأول من موضوعات الذرة غير مطلوبة هي ما العلاقة بين أحجام الذرات وعدد إلكتروناتها، صفحة 100. الدرس الثاني من موضوعات العناصر والمركبات غير مطلوبة هي مراجعة الفصل الخامس السؤال 13 التفسير، صفحة 110. الوحدة الثالثة المادة وتفاعلاتها. الفصل السادس التفاعلات الكيميائية. الدرس الأول من موضوعات مفهوم التفاعل الكيميائية غير مطلوبة هي ماذا يحصل خلال التفاعل الكيميائي، صفحة 114. الدرس الثاني من موضوعات التعبير عن التفاعل الكيميائي غير مطلوبة هي ما أهمية المعادلة الكيميائية إلى نهاية الموضوع، يعني صفحة 122 إلى صفحة 123 و126. النقطة السادسة صفحة 126. الوحدة الرابعة القوة والطاقة. الفصل السابع الكتلة والوزن والآلات البسيطة. الأول من موضوعات الكتلة والوزن غير مطلوبة هي ما علاقة كتلة الجسم ببعده عن سطح الأرض، صفحة 133. من فقرة يتأثر وزن الجسم بمقدار البعد إلى نهاية الصفحة، صفحة 135. كم يبلغ وزني على سطح القمر، 136. مراجعة الدرس السؤال الخامس 137. الدرس الثاني من موضوعات الآلات البسيطة غير مطلوبة هي ما أنواع العتلات بالآلة المركبة، 147 إلى 144 الصفحات. مراجعة الدرس اللي هو السؤال الأول السؤال الثالث السؤال الخامس السؤال السادس، صفحة 145. مراجعة الفصل السابع السؤال الثاني السؤال السادس والثامن والعاشر والحداشر والثلاثة والخمسطعش، يعني من صفحة 147 إلى صفحة 148. زين سنيجي على الوحدة الرابعة القوة والطاقة. الفصل الثامن الطاقة الكهربائية. الدرس الأول من موضوعات إنتاج الطاقة الكهربائية غير مطلوبة هي ما الدارة الكهربائية، صفحة 154 إلى 155. ما الطرائق توصيل الدارات الكهربائية، صفحة 156. مراجعة الدرس الأول السؤال الرابع والخامس والسادس، صفحة 157. مراجعة الفصل الثامن السؤال الثاني والتاسع والحداشر والثناعش والثلاثة والخمسطعش والعشرين والواحد صفحة 165. زين سنجي على الوحدة الرابعة القوة والطاقة. الفصل التاسع الطاقة الضوئية 19 صفحة. الدرس الأول من موضوعات المواد الشفافة والمواد المعتمة غير مطلوبة هي لماذا أرى الأجسام بالألوان مختلفة. مراجعة الدرس اللي هو السؤال الرابع والسادس، يعني من صفحة 171 ومن صفحة 175.
ماشي؟ إن شاء الله قدامكم الصورة وكل شي دا يصير واضح عندكم. الدرس الثاني المرايا والعدسات، حذف الدرس بأكمله مع الأسئلة اللي هي من صفحة 176 إلى صفحة 182. مراجعة الفصل التاسع 1 و6 و7 و10 و11 و16 و18 و19 و20 و21 22 23. الأسئلة هاي كليتها مداخلة صفحة 184 إلى صفحة 185. زين، الوحدة الخامسة الأرض المتغيرة، الفصل العاشر نظرية الصفائح الأرضية، الفصل الحادي عشر أثر حركة الصفائح الأرضية، حذف بالكامل مع الأسئلة صفحة 186 إلى 219. زين، هسه نيجي على الوحدة السادسة الكون، الفصل الثاني عشر الغلاف الجوي، الفصل الثالث عشر الكون الواسع، حذف بالكامل مع الأسئلة صفحة 220 إلى 252. زين، هسه احنا خلصنا مادة العلوم، هسه ننتقل لمادة اللغة الإنجليزية. كتاب الطالب والنشاط، شنو اللي محذوف من عندهن؟ الوحدة الرابعة والوحدة الثامنة يونتات المراجعة، والدرس الثامن آخر درس من كل يونت أيضا محذوف اللي هو القصة. كل هذا اللي دا أحكيه هو على مادة التحصيلي. أيضا ترى تفيدكم أسئلة الامتحانات السنوات السابقة. قواعد اللغة العربية من سنة 2007 إلى سنتنا، اللغة الإنجليزية المنهج الجديد من سنة 2018 إلى هاي سنتنا، الرياضيات من سنة 2012 إلى هاي سنتنا، السنة الجاية إن شاء الله راح يتغير، العلوم الجديد من سنة 2017 لحد هاي سنتنا. زين، هسه أحكي لكم على اختبارات الذكاء. اختبارات الذكاء أهم كتاب هو فيليب كارتر. ليش؟ لأن نوبات يجيبون نصا من عنده أو يجيبون مشابه الأفكار. زين، انتو كل ما تقرون أكثر ما السنوات السابقة كتب فيليب كارتر كليتها، أي اختبار ذكاء يكون قدامكم راح تتعلمون، حتى إن شاء الله من تدخلون للامتحان تكونون مسيطرين على أي سؤال يجيكم. زين، سنيجي بالنسبة للعناوين، أنا مسويت لكم فيديوين إن شاء الله أحط لكم روابطهم بصندوق الوصف، عناوين مدارس المتفوقين وعناوين مدارس المتميزين. أما بالنسبة شو وقت التقديم، شو وقت الامتحان، شو وقت الضوابط، انتوا تابعوني واشتركوا بالقناة، إن شاء الله أول ما تنزل راح أنزل لكم إياها. وبالتوفيق إن شاء الله جميع الطلاب، ومع السلامة، باي.